السلام عليكم. اذا بالنسبه للسون 4 يعني الدرس الرابع غادي نحاولوا نتناولوا جزء ديال التفاعلات. غادي نشوفوا لي كومبيسيون فيما يخص الاحتراقات. اذا الهدف من السطر غادي نشوفوا الاحتراق يعني شنو هو الاحتراق يعني بالنسبه كمصطلح يعني بالنسبه للفيزياء. احتراق الكربون وحتى البوتان في الهواء، وايضا كيف التعرف على ثاني اكسيد الكربون لانه لا لون له ولا طعم له ولا رائحه له. وبالنسبه لمخاطر الاحتراق الكامل وغير الكامل، وشنو هما الاحتراقات الكامل وغير الكامل، وايضا اخر فقره وهي يعني احتراق السيجاره ومخاطر ديالها على البيئه والصحه بصفه عامه. اذا كما قلنا غادي نبداو باول فقره، وهي كيف نتعرف على ديوكسيد الكربون اللي هو ثاني اكسيد الكربون، اللي هو غاز كيكون في الهواء واحد نسبه ضعيفه جدا، ويمكن يكون مثلا نتيجه احتراقات اللي غنشوفوا يعني في الدرس ان شاء الله. اذا باش كنتعرفوا عليه كنستعملوا ما يسمى باو دو شو، ماء الجير، اللي هو كيف كتشوفوا في هذا الفيغابي، هو يعني واحد السائل كيكون لا لون له، صافي كنقولوا له صافي. اذا فيما يخص كومون بريباري لو دو شو، يعني كيفيه تحضير هذا الماء الجير، كناخذوا هاد بيكربونات البوتاسيوم اللي كيكون في سو فورم دو بودر، يعني سوليد ديفيزي، يعني الحاله كيكون شكل مسحوق، ونضيف اليه ماء الخالص ونحصل على واحد الخليط. هذا الخليط هذا غادي نحاولوا نديروا له دائره ديال لا فلتراسيون اللي كنا شفنا في اولى اعدادي. غناخذوا واحد القنينه ولا واحد الكاس، وغادي ناخذوا واحد لونتونوار قمع، وهذا القمع غادي نديروا فوقه هاد بابي فلتر رشاحه، وهاد الرشاحه غادي نضيفوا اليه هاد الخليط. هاد الخليط غيكون واحد الجزء اللي غيكون هنا صلب، يعني حبيبات غتبقى هنايا، يعني وغيبقى هنا الرشاحه الفلتره اللي كيكون على شكل سائل اللي هو هاد الماء الجير. يعني شفنا كيف تحضير ماء الجير. اذا هاد ماء الجير اش كنلاحظوا؟ الا جبنا واحد في التجربه واحد الانبوب، يعني كاين عندي واحد هنا السداده مغلقه، خلالها يمر واحد الانبوب، يعني وصلنا الى يعني القلب ديال ماء الجير. هاد الغاز اش كنلاحظ؟ في كنشعل هاد موقد بنزين، كنلاحظ بان هاد الماء هذا ولا هذا السائل سو تروبل، كنقولوا لحنا كيتخرود، بالمصطلح العلمي نقول يتعكر، كيرجع اللون ديالو كيكون لا لون له، كيرجع لونه ابيض. كنقول بان هذا الغاز هو غاز ثاني اكسيد الكربون اللي كيطلي على ماء الجير. اذا خلاصه او قاعده ستيلو دو شو سو تروبل اذا تعكر ماء الجير elle indique la présence de dioxyde de carbone، يعني يشير الى وجود ثاني اكسيد الكربون. لكن الى هذا ماء الجير غيست لامبيد، يعني كيبقى صافي، il n'y a pas de dioxyde de carbone، اذا هذاك الغاز ليس بثاني اكسيد الكربون كما هنا كطلعت في الصوره. هنا الغاز اللي كيكون محيط بهذا الماء الجيري هو الهواء، فيه ثنائي الاكسجين، فيه ثنائي الازوت، ولكن الماء هذا السائل كيبقى صافي، يعني ما كيأثرش عليه الا ثاني اكسيد الكربون الذي يعكره. اولا لا كومبيسيون دو كربون، احتراق الكربون. دونك لو شاربون دو بوا، الفحم اللي كاين الخشبي وكاين الحجري، حنا غنتكلموا على الخشبي. لو شاربون دو بوا باللغه العاميه اللي هو الفخر، اي كونستيتوي اسونسيالمون دو كربون، يتكون اساسا من الكربون بواحد نسبه 90%، و10% كتبقى من مواد اخرى لا تهمنا. اذا لو كربون سي ان كورب، جسم يتكون d'atomes constitué d'atomes de carbone dont le symbole الرمز هو لا لتر سي ماجيسكول. اذا كناخذوا واحد قطعه من الفحم الخشبي من الفحم الخشبي، كناخذوا قطعتين من الفحم الخشبي وكندير لهم كما تلاحظوا في التجربه، كنسخنوهما حتى التوهج، ونضع يعني القطعه الاولى في اناء او في قنينه ان فلاكون اللي فيها غير الهواء، والقطعه الثانيه كنضعوها في قنينه تحتوي على غاز ثاني اكسجين. كنلاحظ في القنينه الاولى بان هذا التوهج ضعيف، بينما هنا التوهج كيكون قوي حتى درجه كتظهر هذا اللهب اللي كيتسمى انفلام. وكنلاحظوا ايضا ان هذا لو دو شو تروب الماء الجير، الا كان مثلا هنا في القاع ديال القنينتين ماء الجير او ضفناه في نهايه التجربه، غنلاقوا بان هذا الماء الجير يتعكر،
إذا هنا الصور يعني في الحقيقة إذا لو مورسو دو شاربون ريست انكونديسون كيلكوز انستون، كيبقى متوهج يعني لحظات، وبعد ذلك سيتان يعني ينطفئ. لا كومبيسيون سيفيكتو سون فلام دون لير، في الهواء مكاينش اللهب، لكن في الديوكسيجين لا كومبيسيون دوفيان كي فيف، كيكون لهب وكيكون مضيء. لو دو شو سو تروب الماء الجير تعكر دي تيست دو ديوكسيد دو كربون، دليل على وجود ثاني أكسيد الكربون. إذا au cours de cette combustion خلال هذا الاحتراق دي كور ديسباريس، أجسام اختفت اللي منها الكربون وثاني أكسيجين. وهادشي فين شفتو في انطفاء هذاك الفحم الخشبي كيف كينطفى، كيقولك بأن بمعنى أن هذا الكربون اللي كيكون في الفحم الخشبي أولا ثاني أكسيجين اللي يكون في القنينة يختفي، أولا كتبقى عندنا فادية ديالو. وهذا الاختفاء كيكون إما بارسيالمون جزئي أو لا كومبليتمون كلي. إذا نوفو كور أباريس أجسام جديدة تظهر، ديوكسيد دو كربون، ثاني أكسيد الكربون الذي يعكر الجير. On dit que la combustion est une transformation chimique. نقول بأن الاحتراق هو تفاعل كيميائي. Jusqu'ici في هذا المستوى كنا شفنا لا ترانسفورماسيون فيزيك، الاحتراق، التحول الفيزيائي. التحول الفيزيائي كنا شفناه فيما يخص ينتقل من حالة صلبة إلى حالة سائلة. لكن هنا c'est une transformation chimique. إذا définition. Qu'est-ce que ça veut dire une transformation chimique? Une transformation chimique est une transformation وتحول au cours de laquelle خلاله des corps disparaissent ici خطأ، أجسام تختفي partiellement ou complètement appelés les réactifs تسمى المتفاعلات، et d'autres corps وأجسام أخرى apparaissent تظهر appelés تسمى des produits نواتج. Avant la combustion le carbone كيتسمى combustible محروق، جسم المحروق، et le dioxygène كيتسمى le carburant الجسم المحرق. Après la combustion كيكون عندنا ناتج واحد اللي هو ديوكسيد دو كربون. ديوكسيد دو كربون كيتسمى لو برودوي، لو كربون و الديوكسيجين كيتسمى لي رياكتيف. دونك غادي نحاولوا نعبروا على هاد لا كومبيسيون على شكل واحد المعادله اللي غنكتبوها بالحروف. لو كربون بلس لو ديوكسيجين فلاش dioxyde de carbone plus réagit avec flash donc le carbone réagit avec le dioxygène pour donner le dioxyde de carbone. بمعنى آخر الكربون يتفاعل مع ثاني أكسجين ليعطي ثاني أكسيد الكربون. هنا واحد الملاحظة مهمة جدا. Toutes les combustions nécessitent le dioxygène comme carburant. كيقول لك جميع الاحتراقات هاد ثاني أكسجين كيكون ضروري كمحرق. إذا كان شي جسم آخر درنا المتفاعلات غير ثاني أكسجين راه هاد المعادلة راه ماشي احتراق، إضافة إلى كيعطيك الحرارة وإضاءة إكسيتيرا. دابا غنتقلو لا كومبيسيون دو بوتان. البوتان سي كوا؟ سي ان غاز، واحد الغاز اللي كيكون في قنينة ديال الغاز المنزلي في المطبخ في لاكويزين. لا فورمي شيميك لحقاش هداك لاغاز فيه دي موليكول جزيئات، وكل جزيء عندها واحد الاسم وعندها واحد لا فورمي شيميك اكسيتيرا. اذا هاد الاسم الجزيئة بوتان، لا فورمي شيميك سي 4H10. وغنشوفو اولا الاحتراق الكامل ديال هاد الغاز كما تلاحظون في التجربة. كناخدو فيما يخص المختبر ما كنستعملوش قنينات الغاز اللي كيكونوا في المطبخ، لكن كنستعملوا هاد الموقد اللي كيتسمى لو باك بنزين، موقد بنزين. هاد موقد بنزين داير كي بحال دوك قنينات الغاز المتوسطه كيكون فيهم واحد ضابط الهواء هنا، واحد الفتحه اللي كيمر من خلال الهواء. في بدايه التجربه غناخدو هاد لافيغول اوفير، هاد ضابط الهواء مفتوح. كنلاحظ بان هاد لافلام اللهب ازرق وعندي واحد القمع فوقه، بيان سور كيكون هاد الانبوب رقيق الذي من خلاله يمر واحد الغاز اللي غنشوفو شنو هو، وكاين هنا ماء الجير. اذا في كنبدا في التجربه. دابا غندير الملاحظات ديالي. الملاحظات كنلاحظ بان ماء الجير كيتعكر، بمعنى هذا الغاز الذي يمر من خلال هذا الانبوب هو ثاني اكسيد الكربون. ايضا كنلاحظ كاين هنا واحد القطرات دي غوتلات ولا قطيرات ولا دي غوت دو، قطرات الماء اللي كتكون على الجوانب الداخليه للقمع.
إذا هذا دليل على ماذا؟ على وجود الماء. إذا كيف كتلاحظوا في التجربة صور حقيقية. إذا هنا كنلاحظوا بأن ثاني أكسيد الكربون كيعكر لي ماء الجير، لأن ثاني أكسيد الكربون كيناتج عن ماذا؟ عن احتراق هاد الغازات، هاد الجزيئات ديال البوتان في الهواء، الهواء اللي فيه ثاني أكسجين المحيط بهذا، وإضافة لأنه كيمر من هاد ضابط الهواء، الفتحة ديال ضابط الهواء اللي كتكون مفتوحة. كنلاحظوا فيه هنا أن ثاني أكسيد الكربون ثاني أكسيد الكربون يعكر ماء الجير. هاد القطرات الماء اللي كتلاحظوا هنايا اللي كتحاول كدير واحد الطبقة هنايا، يعني كيرجع هذاك الجوانب كيرجع يعني شكله يعني نصف شفاف، كيتسمى لا بوي، هو الفوار. الفوار هما هذوك القواطرات ديال الماء اللي كتكون في في الجوانب الداخليه لهذاك ديال هذا الفيغابيي اللي كيكون في الاول يعني كيكون جاف وكيكون بارد. وهاد لا بوي فين كنشوف لا بوي توجور كدليل على وجود الماء. اذا فيما يخص لا كونكليزيون، استنتاج، لو بوتان لو كومبوستيبل المحرق، الجسم المحروق، لو ديوكسيجين هو لو كومبيغون الجسم المحرق، سو كونسومي كيتستهلكو، وفي نفس الوقت اباري دي برودوي نوفو، اجسام جديده، ديوكسيد دو كربون اللي كيعكر ماء الجير، والماء اللي كيتجلى في قطرات الماء. غنحاول نعبر على هادشي على شكل بيلون حصيله، اولا مثلا واحد المعادله غنكتبوها سو فورم ديال الحروف. البوتان اللي يجي افيك لو ديوكسيجين بور دوني لو بروميير برودوي، الناتج الاول هو ديوكسيد دو كربون زائد الناتج الثاني اللي هو لو الماء. فيما يخص اون سو كي كونسيرن لا كومبيسيون كومبليت دو بوتان، يعني الاحتراق الغير كامل ديال غاز البوتان، كنلاحظ بان لا فيغو لي فيرمي ماتنون، دونك هذيك ضابط الهواء كيكون مغلق لا يسمح بمرور كميه وفيره من ثاني اكسجين اللي كتحرق لي هذا الغاز البوتان. وكنلاحظ بان هاد لافلام ديال البيك بنزيني جون، وايضا الا جبت واحد السكوب واحد الصحن وحطيته فوق هاد اللهب كاين واحد التوضع ديال واحد الطبقه سوداء اللي كتدل على ماذا؟ على وجود ذرات الكربون. ايضا الا جبت هاد لو فيغابي كنلاحظ بان قطرات اضافه الى هاد الطبقه السوداء تكون قطرات ديال الماء اللي كنسميهم لا بوي فوار. وكذلك الا جبت واحد هذا الفيغابي وضفت له ماء الجير، يعني بيان سور غادي نقلبو ونردوه على هذا الشكل، كنلاحظ بان هذا الماء الجير اللي كيكون في هذا الفيغابي غادي يتعكر. ايضا باش نكشف على الماء كاين هذا الرائز ولا الكاشف اللي كيتسمى لو سلفات دو كويفغانات، يعني كبريتات النحاس اللامعي اللي كيكون على شكل واحد المسحوق. هذا المسحوق يكون اللون ديالو ابيض، الى رجع ديال اللون ازرق دليل على وجود الماء. اذا هنا كيف تلاحظوا الصور يعني تجربه في المختبر، دي بو نوار طبقه سوداء اللي كتدل على ذرات الكربون، لهب اصفر، هنا عندي هاد ضابط الهواء مغلق اكسيتيرا. اذا فيما يخص اذا لوغسكو لا فلامي جون في كتكون عندي هذاك اللهب كيكون اصفر، يدل على ماذا؟ دليل على ان لا كومبيسيون ايتا كومبليت، الاحتراق غير كامل. لوغسكو لو ديوكسيجين هي كونتيتي انسيفيزون، كيكون هذاك ثاني اكسجين اللي كيدخل من هذاك سميتو ما كيدخلش لحقاش هذاك ضابط الهواء مغلق، وبالتالي هذه الكميه ديال ثاني اكسجين كتكون غير كافيه انسوفيزون. لا كومبيسيون ديال هذا البوتان كتكون ايديت انكومبليت سو فورم دو كربون، الكربون الطبقه السوداء اللي شفناها، الماء لا بوي فوار، لو ديوكسيد دو كربون اللي كيعكر ماء جير، اضافه الى مونوكسيد دو كربون اللي هو غاز سام. غنحاولو نكتبو هادشي على شكل معادله. لو بوتان réagit avec le dioxygène pour donner d'une part le dioxyde de carbone avec plus l'eau plus le carbone et plus finalement le monoxyde de carbone. Finalement on passe à la combustion de la cigarette. احتراق السيجاره. السيجاره عباره على مصنع صغير اللي يحتوي على يعني العديد من المواد اللي كلها سامه. كتلاحظوا هذا الكاديوم اللي هو السينيال، كاين ايضا هذا واحد قاتل، كاين مثلا
هذا الميثانول اللي كنستعملو في الفيور فيما يخص يعني الوقود اللي كنستعملو بالنسبه جو بونس بالنسبه لي كار لي غون كار. كاين ايضا هذا الشمع حتى هو الشمع كاين في هذه السيجاره كندخنوه. وكاين هذا الامونياك فيما يخص مواد التنظيف. وكاين هذا النيكوتين واحد الماده اللي كتسبب في الادمان. وكاين الصباغه اللي هي كنطليوها هنايا. والشخص فين كيدخن هذا الكارو راه هاد المواد كلهم كيدخلوا الجسم ديالو وكيختلطوا مع الدم ديالو، ومع الوقت كيسببوا السرطان والوفيات واضرار وخيمه جدا. اذا دونك 4000 ماتير يعني 4000 مكون اللي كيكون هاد السيجاره هادي، وكلها كتسبب كلها مواد مضره بالصحه. اذا انا فين كان لوغسكو جو فيم كان عندما ادخن كونسومي كنستهلك ماذا؟ كنستهلك الميركور اللي هو مكون ولا ماده كتكون في السيجاره. هاد الميركور الزئبق اللي كيكون في الترمومتر اللي كنقيسو به درجه الحراره، هذيك الماده كتدخل الجسم ديالي يعني كتختلط في الدم. الكروم ايضا مكون اللي كيكون في اطار العجلات، حتى هذيك الماده كترجع غازيه وكتدخل في يعني جزيئات يعني كيتختلطوا مع الدم، اضافه الى لو كودرون اللي هو الزفت كنقولوا له بالعربيه القطران ولا القار اللي كيصلح لتعبئه الطرقات. هذاك الزفت حتى هو كندخلوه وكيختلط مع الدم، اضافه الى البلومب اللي هو الرصاص الثقيل حتى هو خطير جدا، اضافه الى المكون اخر اللي هو الامونياك اللي كنستعملوه هذا في مواد التنظيف. كلها هذا في كندخلها يعني كندخن كيتحولوا لحاله يعني الاجسام غازيه وكتدخل يعني عبر الجهاز التنفسي وكتمر يعني الكريات الدمويه. اذا ما هي النتائج؟ اذا كاين الادمان هي اللي كتأدي واحد الماده كاينه في الكارو اللي هي النيكوتين. النيكوتين هي واحد الماده اش كدير كتمشي للخلايا ديال الدماغ، الخلايا العصبيه كتهيجهم وكيرجع الانسان في واحد الحاله غير طبيعيه، كيحس براسو مرتاح اليز، ولكن هذيك الحاله غير طبيعيه. وبالتالي كل مره الانسان خصو يدخن، خصو يستنشق وخصو يستهلك هذيك الكميه ديال هذيك النيكوتين باش كيرجع الجسم ديالو في هذيك الحاله الغير طبيعيه. كيتسمى هاد النيكوتين واحد الماده مهيجه. ايضا هنا فيما يخص النتائج ديال يعني الاحتراقات لا كومبيسيون، فيما يخص القنينه الغاز، اي تسرب الغاز يؤدي الى الانفجار. غنشوفوا دابا النتائج ديال التدخين على مستوى الفم. كيف كتلاحظ الشفتين، الشفه كي دايره يعني ملتهبه، وكاين هاد اللثه حتى هي الحاله ديالها يرثى لها، وكاين الاسنان يعني كل هاد الاسنان هادو كلهم ما يمشيو له. اذا دابا غنجيو فيما يخص غادي نشوفوا على مستوى الرئتين مدخن. دونك لي بومون، دونك لي دو بومون الرئتان، انا بالنسبه لشخص لا يدخن كنلاحظ بانهم اللون ديالهم طبيعي وحتى الحجم كبير. فيما يخص في الشخص اللي كيدخن كنلاحظ بان اللون اسود اللي هو الكربون، وكاين الرماد، وكاين هذاك الزفت اللي هو كيغطي هاد الرئتان بواحد الطبقه. اضافه كنلاحظ بان الحجم ديالهم صغير وكيتاكلوا حتى يعني كيديو الى وفاه الشخص. هنا كيدير واحد التجربه، هنا خداو السيجاره وهنا ماذا يحدث يعني داخل جسم الانسان على فيما يخص مثلا الرئتان الى اخره. فيما يخص المخاطر ولا الاخطار كاين الحريق كيديو هاد فيما يخص المواد اللي كتكون قابله للاحتراق اما في المصانع اولا في المطبخ. دونك خصنا نديرو نضو بالنا لان كتؤدي الى الحريق اما بدرجه الحراره او مثلا كاين تسرب الى اخره، كاين انفجار اكسبلوزيون فيما يخص القنينه غاز الله يستر، وكاين الاختناق ايضا فيما يخص احادي اكسيد الكربون
كيكون اختناق حتى التسمم بحيث أكسيد الكربون. فيما يخص الاحتراق كنتكلم على قنينة الغاز، أو حتى بالنسبة للمجمر، هادو كلهم يديو لا اختناقات وتسممات. Et merci pour votre attention. L'autre partie va être sous forme des exercices. Et merci pour votre attention.